ولا يمينك ولا شمالك ولا قدامك. انت مين؟ مش مهم انا مين، قابلني في الخرابه. لو سمحت بس على النرويجي اللي هو الحمام. يا نهار ابيض. ايه؟ حضرتك هنا؟ اه في المحل بتاعي؟ ايوه في ايه؟ ايوه حضرتك انا النرويجي، اتفضل عايز ايه؟ مش انت النرويجي؟ اه والله العظيم انا. ايوه طب ايه مالك اندهشت ليه كده وعامل كده؟ اول مره اشوف حضرتك وربنا على الحقيقه. طب اتفضل. خلاص عادي في ايه؟ تمام. ابن ادم ينفع بس ثانيه واحده بس اتصور معاك؟ تصور معايا ليه؟ اتصور مع حضرتك؟ يا عم اصبر بس. اتشرف بيك وربنا. من عندي ومن عندي، بس ابن ادم كان جاي عشان يحضر. قال لي انا عند النرويجي. فين ادم ابني؟ انا هو يا بابا. ايه ده؟ ايه؟ ايه ده يا ادم ده؟ مش عارف. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه اللي خلى والله شعرك هو كان كده؟ عايز كده، هو جاب لي صوره انا كنت اعملها فهو عايز زيها. ايه الحلاقه دي اسمها ايه؟ اسمها لايت. دي لايت؟ اه. ان انت تخلي شعره 90 سنه؟ وهو اللي عايز كده وربنا. يعني شاب صغير ده ماشي يبقى كده، يبقى تجيب له عكاز بقى ويمشي بعكاز كده بقى عنده 90 سنه. والله العظيم هو اللي عايز كده. يا ابني اتكلم في ايه؟ مش انت اللي عايز كده؟ ايوه يا بابا. انت اللي عايز كده ولا هو عمل كده؟ انا اللي عايز اعمل كده. ده عامل زي ما يكون حيطه وقعد يدهنها وشين بوهيا. ما تدي له اصفر وازرق واحمر. بقول لك ايه، خليها الوان، مره صفراء ومره زرقاء. انا ذنبي ايه يا حضرتك؟ نرويجي. المهم سيبك من الكلام ده. ما تقوليش. اتصور معاك بس. اتفضل اتفضل اتفضل، خد صوره وانا هاخد صوره انا كمان. اتفضل سيلفي. بس خلاص. خليك معايا برضه سيلفي، خليك معايا. ليه هتصور معاك ليه وانت معروف اساسا؟ انا اللي معروف، انت هتستعبط ولا ايه؟ اروح اشرب فنجان حطها في المحل هنا. هرجع بعد ما اشرب فنجان القهوه عليك مغير الشعر ده. مفيش الكلام ده لا انا خالص. هعمل ويفي. مفيش الكلام ده لا خالص. انا هعمل ويفي. لا لا. ايوه خلاص هعمل لك ويفي، سيبك من الكلام ده، وطي دماغك. يلا قوم بس. لا مش هقوم. قوم. مش هقوم. إيه. انا روجي ايه انت برضه عملت الشعر زي ما انت عايز برضه؟ مش انا قايل لك مش عايز الشعر كده؟ والله شكله حلو عليه. يا عم شكله حلو عليه ايه؟ والمصحف شكله حلو عليه. يا عم بتحلف ليه؟ انا ما يهمنيش الشعر، انا عايز يبقى شعره زي انا كده صغير قد كده. مش انا قايل لك مش عايز ده؟ هو انت عشان نرويجي انا الماني بقى؟ قوم يا ادم قوم بقى، قوم تعالى اقعد بقى، اقعد انا هوريك الحلاقه. اقعد اقعد يا نرويجي. امسك اقعد يا عم. اوعى اوعى يا نرويجي، ده انت ايامك سودا. لا لا لا, سيبها لا بقى ما كده. تهزرش ما لا، لا، تهزرش. هتشيل بجد. هتشيل والله هشيل. انا اسف خلاص والله. على فكره على فكره انا بعمل فيك مقلب، اديني عقلك. وربنا. وعجباني انا كمان على فكره. والحلاقه حلوه قوي والله قوي قوي قوي. والله نورتني. الواد النرويجي ده 10 على 10.